كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون رب السماوات والأرض وما بينهما السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا رب السماوات والأرض يملكون منه خطابا لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا أذن له الرحمن وقال صوابا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا لا يتكلمون إلا من أذن له ذلك اليوم الحق ذلك اليوم الحق فمن
فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا قدمت يداه ويقول الكافر يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا ويقول الكافر